السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نشوف فيه واحد البارتية الثانية من الموديول تاع الانفورماتيك دو جيستيون. كيف ما عارفين بأنه جوج لي موديل مجموعين في موديل واحد. كاينة البارتية الأولى اللي هي الغوشيرش أوبيراسيونيل اللي كنا شرحناها، ودابا غندوزو للبارتية الثانية اللي هي انفورماتيك دو جيستيون. وفي هاد لابارتي إن شاء الله غنشوفو أول شابيتر اللي هو لو بروغرام تاع سفنكس. دونك هذا واحد البروغرام اللي خاصنا ضروري نكونوا ضابطينه وعارفين كيفاش كنخدموا به مزيان، حيتاش انطلاقا منه غادي نكونوا خاصنا ضروري نصايبوا دي كيستيونير اللي غادي نحتاجهم في البي اف او ان شاء الله. دونك هذاك الشيء علاش هاد لا فيديو هادي مخصصه فقط للبروغرام تاع سفنكس، كيفاش غادي نخدموا به، كيفاش غادي نتيليشارجيوه اكسيتيرا، باش ما نلقاوش شي مشكل فاش نبغيو نخدموا به في البي اف او ان شاء الله. دونك كيف ما ديما ما عليكم انكم تركزوا معايا، ويلا نبداو على بركه الله. دونك هاد لا فيديو دي ان شاء الله غتكون براتيك بواحد البورسونتاج كبير، ولكن قبل ما ندوزو للبراتيك خلينا نتعرفوا اولا على اشنا هو لو لوجيسيال تاع سفنكس. اشنا هو سفنكس في الاصل ديالو؟ دونك التعريف ديالو انه سفنكس اي ان لوجيسيال دونكيت اي داناليز دي دوني. سفنكس واحد البروغرام، واحد لوجيسيال اللي الهدف منه انه كيعاوننا كيفاش نيلابوريو واحد الكيستيونير، واحد لونكيت. دونك و لافونتاج ديالو اننا ماشي كنصايبو فيه فقط لي زونكيت ولي كيستيونير، وانما كيعاوننا كذلك باش ناناليزيو هادوك لي دوني، يعني لي ريبونس تاع الناس اللي عطيناهم هذاك الكيستيونير. Donc, il permet de vous assister dans chacun de quatre grandes étapes de réalisation d'enquête: l'élaboration des questionnaires, ça et sa diffusion. Donc, programme تاع Sphinx l'avantage ديالو انه شامل، يعني كيبدا معاك من الاول اون فوا تتصايب هذوك لي كيسيونير وكدير الاسئله حتى لا ديفوزيون ديالو، يعني حتى كتنشر هذاك المقال ديالك ولا هذيك الدراسه ديالك. يعني كيمشي معاك ايطاب باغ ايطاب من البدايه، من كتصايب لي كيستيون حتى l'analyse وحتى la diffusion تاع دوك لي résultats ديالك. Donc, de la conception du questionnaire à la collecte web mobile et à analyse quantitative et qualitative partagée. Donc, في الأخير خاص هادوك لي كيسيون كيعطيك لي زاناليز ديالهم دو مانيير كونتيتاتيف و كاليتاتيف. هذاك الشيء علاش لو بروغرام تاع سفنكس هو البروغرام المفضل واللي هو بلو بروفيسيونيل على باقي لي بروغرام تاع لي كيستيونير و تاع لي زونكيت. دونك قبل ما ندوزو البراتيك ضروري خاصنا نكونوا عارفين لي تيب تاع لي كيستيون اللي تيكونوا سور سفنكس. دونك في هذا البروغرام هادو عندنا جوج لي تيب تاع لي كيستيون. كاين النوع الاول يا اما اون كيستيون اوفيرت ولا اون كيستيون فيرمي. دونك بالنسبه لي كيستيون اوفيرت اللي هي مقسومه بحد ذاتها على جوج. كاين يا اما تكست، يعني كنعطيك واحد السؤال مفتوح، كنخليو لك مثلا واحد الخانه وكنعطيوك انت تعبر. مثلا قول لنا شنو كي جاك السيرفيس ديالنا مثلا في هذا الريستورون، عطينا الراي ديالك. فبالتالي هنا كنخليو لا كيسيون مفتوحه باش انت تكتب هذاك الشيء اللي يعجبك. دونك تقول هذا الشيء مزيان وي ولا هذا الشيء ما عجبنيش اكسيتيرا. يعني واحد لا كيسيون اللي هي اوفيرت كنخليو لك المساحه فين تكتب وكتعبر، ولكن بالتكست، يعني كتكتب جمل: وي هذا السيرفيس عجبني ولكن خاصكم تزيدوا من هذه ولا تنقصوا من هذه. دونك كيسيون اوفيرت ولكن خاصك تكتب ان تكست. وكاين النوع الثاني اللي هي كذلك كيسيون اوفيرت ولكن باغ نيميريك، يعني كتكتب ولكن بالارقام. مثلا شحال من ساعه كدوز في الطوموبيل ديالك، شحال من ساعه كدوز على السوشيال ميديا اكسيتيرا. دونك الكيسيون اوفيرت فيهم جوج: يا اما تكست كتكتب يعني بالحروف سواء بالعربيه ولا بالفرنسي، ولا كيسيون اوفيرت نيميريك يعني كتكتب بالارقام. بالنسبه للنوع الثاني تاع لي كيسيون اللي هما لي كيسيون فيرمي، اللي فيهم النوع الاول هي اون كيسيون فيرمي اونيك، يعني كتختار جواب واحد فقط. مثلا واش انت مجوج ولا ما مجوج، دونك كتختار سؤال واحد، ما يمكنش تختارهم بجوج. البارتي الثانيه من لي كيسيون فيرمي كاينه اون كيسيون مولتيبل، يعني دي كيسيون فيرمي حنا اللي كنعطيوك هادوك الخانات، دونك حنا اللي كنعطيوهم ليك، ولكن ما كنخليولكش الفراغ ولا المساحه فين تكتب انت شي حاجه من عندك. خاصك تختار شي حاجه من هذاك الشيء اللي حطينا لك حنا في الخانات. دونك يا اما كتختار اونيك كتختار جواب واحد، ولا مولتيبل تقدر تختار مثلا جوج لي ريبونس ولا اكثر. باغ اكزومبل فاش كتكون لا كيسيون فيرمي
او مولتيبل. فاش كنقول لك مثلا اشنو هما لي برودوي ديالنا اللي كيعجبوك، مثلا الا كنتي طوموبيل باغ اكزومبل كتقول لي ما تيعجبني لو تيب اللي هو لو تيب موين يعني الايكونوميك السيارات الاقتصاديه، والسيارات الكبيره ديالكم غير باغ اكزومبل. دونك هنا عندك الحق تختار جوج لي ريبونس ولا اكثر. دونك هنا دي كيسيون فيرمي ولكن مولتيبل. وكاينه البارتي الثالثه اللي هي كيستيون فيرمي باغ ايشيل. دونك هذه كيستيون فيرمي تعطيك دي بورسونتاج باغ اكزومبل شنو هو لو دوغري دو ساتيسفاكسيون ديالك على هذا لو سيرفيس، فبالتالي كتعطينا واحد كتكوشي له العلامه اما 10% 20% 50% اكسيتيرا. دونك كيستيون فيرمي خاصك تختار من هذوك لي كيستيون اللي عطيناك حنا ولكن باغ ايشيل، يعني كاينين دي بورسونتاج. باغ اكزومبل بالنسبه لا ساتيسفاكسيون كتشوف انت لا السيرفيس اللي عطيناك وشحال لا ساتيسفاكسيون اللي ممكن تعطيه ليه 10% 50% 80% اكسيتيرا. دونك ليشيل هي باغ بورسونتاج. دونك هادو هو باغ اكزومبل بخلاصه اشنو هو سفانكس ولي كيسيون اللي كيكونوا فيه. ودابا ندوزو البراتيك. اولا خاصنا نتيليشارجيو البروغرام تاع سفانكس. دونك باش تيليشارجيو البروغرام تاع سفانكس بالنسبه ملي كنت تيليشارجيتو انا هو من هذا السيت هذا. دونك انا نخلي لكم هذا لو لين في لا ديسكريبسيون. دونك كتجي لهاد لو سيت هذا اوتوماتيكمون كدير لو لين دو تيليشارجمون وكتيليشارجيه. انا باردون ما عنديش كونيكسيون. دونك كتكليك على هاد لو لين دو تيليشارجمون وكتيليشارجي البروغرام. دونك فاش كتيليشارجي كيقول تيليشارجي عندك في سو هاد لا فورم هادي، غادي تيليشارجي بحال هكا سو لا فورم زيب. غادي يكون بحال هكا باردون sphinx x plus v5 tutui.zip. دونك اوتوماتيكمون غادي تهزو هاداك لو دوسي وغادي تحطو في البيرو ديالك وغادي دير ليه اكسترات ولا دونك غدير اكسترات تو هادي بلو اكسترات تو سفانكس، يعني باش يولي عندك الفورم العادي سو فورم ان دوسي. كتكليكي عليها اوتوماتيكمون غادي يخرج لك هاد الدوسي هذا. دونك اون فوا كتكليكي عليه كتهبط لتحت وهذا هو البروغرام اللي غادي نخدمو به. هذه هي لابليكاسيون sphinx.exe. دونك كنكليكيو عليها دو كليك وهذا هو البروغرام. دونك ما غادي تحتاج لا الكراك لا والو، تخدم به اوتوماتيكمون. دونك هذا هو لو بروغرام دو سفانكس اللي غادي نخدمو به. دونك فاش كتفتحو كيطلع لك هاد لا فونيتر بحال هكا وكنكليكيو على اون نوفيل انكيت حيت حنا دابا بحال نديرو واحد لونكيت. دونك بالنسبه للوبجيكتيف تاع هاد الحصه هذه هو نحاولوا ما امكن اننا نصايب واحد الكيستيونير بحال هذا. دونك هذا هو لو تيتر سي اون انكيت دو ساتيسفاكسيون سيميلير. هادو دي زانفورماسيون على ليطابليسمون وامتى لا دات، وهذا واحد لو كومونتير ولا واحد السو تيتر على هاد لونكيت هذا. دونك ولتحت هما عندنا هاد لي كيستيون هادو كاملين. دونك حنا غادي نحاولوا ما امكن نخرجوا واحد الكيستيونير بحال هذا. دونك هادشي كامل غادي نديروه حنا من الاول حتى الاخر. دونك اول حاجه غادي نرجعوا البروغرام سفانكس ديالنا وغنديروا نوفيل انكيت. دونك هنا بينا نكري واحد لا نوفيل كيستيونير. دونك سويفون. دونك هنا اول حاجه كيجي عندنا كيقول لك كي لو تيتر، لو تيتر تاع داك لو كيستيونير ديالنا. دونك غنجيو غنكوبيو هاد لو تكست هذا كوبي وغادي نكوليو في البلاصه تاع لو تيتر. دونك ها هو لو تيتر ديالنا سي اون انكيت دو ساتيسفاكسيون سيميلير. كيل لو كومونتير؟ دونك لو كومونتير هو غنهزو هذاك الكومونتير اللي لتحت كاملو. Dans le cadre de notre démarche de qualité et la suite de votre achat, nous avons prions de nous aider à améliorer la qualité de nos prestations. Donc غادي نكوبي الكومونتير كاملو وغادي نكوليو في الخانه تاع لي كومونتير. اوكي. بالنسبه لي زورغانيزم، دونك اشنو هو لورغانيزم ولا الشركه اللي تابع ليها باغ اكزومبل. دونك باغ اكزومبل نكتبو اف بي ولا فاكولتي دو جيستيون جوريديك. دونك هذاك الشيء اللي بغيتي. وبالنسبه لا بيريود غنكتبو 2021 فيفري ولا جانفي. اوكي. دونك سويفون. دونك هنا قال لك ديفينير لي غون بارتي ولا ريديجي لا بروميير كيسيون. دونك هنا غادي ندوزو لا بروميير كيسيون غنديرو تيرميني وغادي نحاولوا دابا نكتبوا لا بروميير كيسيون ديالنا. دونك حنا دابا صاوبنا لو تيتر، درنا الكومونتير، درنا ليطابليسمون واش من لا دات. دابا غندوزو للكيسيون نيميرو 1. دونك غادي نرجعوا للبي دي اف ديالنا. غادي نشوفوا شنو هو السؤال الاول، هو افيفو اون فواتور ا فوتر ديسبوزيسيون، واش عندك شي طوموبيل. دونك غادي نكوبيو
هاد لا كيسيون ونكوليوها في البروغرام سفينكس. دونك هادي هي لا كيسيون الاولى. دونك هنا غادي نحتاجو دي فاريابل. هاد لي فاريابل علاش غادي نحتاجوهم؟ علاش؟ حيت في الاخير تاع الشيء هذا كامل غادي تعطينا دي ريزولطا، وهادوك لي ريزولطا خاصنا اناليزيوهم. دونك لي فاريابل اللي غادي نحطو هنا باردون تنعاودو هذا. دونك غادي نخلي لكم هاد لو فيشي اللي غادي تكون سو فورم اكسل، اللي هو غادي يكونوا فيه هذيك لا ليست تاع لي فاريابل ديالنا، حيت في الاخير غادي يعطيونا دي ريزولطا وخاصنا حنا اناليزيو هذوك لي ريزولطا. دونك هذوك لي ريزولطا غادي يكونوا انطلاقا من هاد لي فاريابل هادو. دونك لو بروميير فاريابل هي لا بوسيسيون. دونك غنكوبيو هاد لا بوسيسيون وغنزيدو نكوليوها في البلاصه لي فاريابل. دونك هنا مشينا للكيسيونير، غنمشيو هنا الريديجي وندير نوفيل كيستيون. دونك الكيستيون الاولى اش قلنا لا فاريابل نحطوها في بلاصتها اللي هي لا بوسيسيون، وبالنسبه لو تيتر ولا لا كيستيون ديالنا هي افيفو اون فواتور ا فوتر ديسبوزيسيون، واش عندك اون فواتور. دونك هادشي اللي غادي نسولو الناس ديالنا. دونك حنا حطينا اللي بالي، حطينا لا فاريابل هي لا بوسيسيون. دابا غنشوفو اش من تيب دو كيستيون. دونك الا مشينا رجعنا غنلقاو اون كيستيون فيرمي، يا اما وي ولا نو. اوكي دونك غادي نخليوها في كيستيون فيرمي. دونك حنا دابا مكليكين على كيستيون فيرمي، نخليوها هنا كيستيون فيرمي و اونيك. دونك هنا خاصو يختار فقط سؤال واحد، كيستيون فيرمي اونيك. غنديرو لا كيستيون الاولى هي وي، وغادي نفرقو بيناتهم ما بين بوين فيرغول نو. دونك بحال السؤال هو افيفو اون فواتور، لا فاريابل هي بوزيسيون. دونك هنا ما غاديش تطلع عند السيد، وانما غادي تطلع عندنا حنا في لي ريزولطا ديالنا. اش من كيستيون فيرمي و اونيك، يعني غادي يختار اما وي يا اما نو. اوكي الا هبطنا لتحت غادي نلقاو بلا كاين واحد لو كومونتير تحتو اللي هي لا ريبونس اي اوبليغاتوار. دونك هاد لا ريبونس هادي ضروري خاص السيد يجاوب عليها. Si aller à 23 critère c'est la possession et non. إلا كان الجواب ديالك في هاد الكاستيون هو نو، يعني ما عندكش فواتير، دونك اوتوماتيكمون سير للكاستيون 24، حيتاش هاداك الشيء 23 باردون، حيتاش هادشي كامل اللي جاي كيهضر فقط على خاص ضروري تكون عندك فواتير. دونك الا ما عندكش هاد لا فواتير سير ديما رجع سير اوتوماتيكمون لا سميتو السؤال 23، حيتاش هادوك لي كاسيون كاملين من 1 ل 22 خاص ضروري تكون عندك اون فواتور باش تجاوب عليهم. دونك انت الا كان هاد السيد اللي غيجاوب على هاد الكيسيونير ما عندوش، دونك يمشي اوتوماتيكمون للكاستيون 23. دونك هادشي كامل خاصنا نكوبيو وخاصنا نكوليوه تحت لي كومونطي. كيفاش غنديرو ليه؟ غادي نكليكيو على كونترول وغادي نديرو لا ريبونس اي اوبليغاتوار، وغنمشيو لي كونسين بارتيكولير وغادي نكوبيو هذاك الشيء كامل. دونك اوكي ودونك صافي حنا دابا سالينا لا كيسيون غادي نديرو اوكي. دونك ها هي لا كيسيون الاولى تصايبت عندنا. نشوفو كيفاش طلعت، نديرو فيشي نمشيو على امبريمي باش نشوفو فقط كيفاش طلع هذا الشيء هذا. ها هي لا كيسيون كيفاش طلعت لنا. ها لو تيتر، ها لونسينيومون فين السيد اللي مصايب هاد الكاستيون واش من دات، ها لو كومونتير وها لا كاستيون الاولى كيفاش طلعت تماما كيف ما عندنا في بي دي اف. اوكي نمشيو دابا غنديرو لا كاستيون الثانيه، غنمشيو تيما ريديجي ونديرو اون نوفيل كاستيون. دابا هنا الكاستيون الثانيه، اشنا هي الكاستيون الثانيه اللي عندنا؟ هي اكي ابارتين تيل، تعمل هاد الطوموبيل. دونك قلتي الا كانت عندك طوموبيل وقلتي وي، دونك السؤال الثاني هو ديال من. نديرو كوبي كولي اكي بارتين تيل و شنو هو لو فاريابل ديالنا، حيتاش هاد لي فاريابل غادي يعاونونا في لاناليز تاع لي ريزولطا. دونك لو فاريابل تاع الكيسيون تاعنا هي لابارتونونس، يعني لما تنتمي. غنشدوها غندير كوبي كولي في بلاصه لي فاريابل وغنشوفو دابا اش من تيب دو كيسيون. الا رجعنا للبي دي اف غادي نلقاو كيسيون فيرمي. دونك ها هي افيفو، واش افو ولا ا فوتر سوسيتي ولا كيلكان دو فوتر فامي. هاد الطوموبيله اللي ا فوتر ديسبوزيسيون واش ديالك ولا ديال الشركه ديالك ولا ا كيلكان دو فوتر فامي. دونك خاصك تجاوب سؤال واحد، ما يمكنش تكون ديالك وديال لا سوسيتي ديالك في نفس الوقت وديال شي واحد من العائله ديالك. دونك دي كيستيون اللي هما فيرمي، يعني غادي تسول فقط سؤال واحد، غادي تجاوب فقط جواب واحد باردون.
Donc, غادي نكوبي les questions, les questions, ونكوليوهم. Donc, غنديرو هكا copier, CTRL C et CTRL V. Ok. Donc, c'est ça. ها هي لا كيسيون ديال مع الطوموبيل ديالك تاع السوسيتي ديالك ولا تاع شي واحد من عائلتكم. دابا ندوزو للسؤال الثالث اللي هو سي اوتر بريسيزي. الا ما كانت ما ديالك ما ديال السوسيتي ديالك ما ديال شي واحد من العائله كانت شي جواب اخر دونك بريسيزي. هذا هو الجواب، هذا هو السؤال. دونك غادي نهزو غي سي بريسيزي كوبي وغادي نكوليوها في لا نوفيل كيستيون ريديجي نوفيل كيستيون. دونك لو تيتر هو سي فو اوتر بريسيزي. غنهزو الفاريابل ديالنا تاع السؤال الثالث هي لا مارك كوبي اي كولي. وبالنسبه لا تيب دو كيستيون دونك هنا نرجعو للكيستيون كيف ما كتشوفوا هنا خلينا واحد خانه خاويه، يعني هذه سيتي كيستيون اللي هي اوفيرت. دونك هنا حنا عطينا لهاد السيت انه بريسيزي لينا، دونك عطيناه الاختيار. دونك سي اوتر بريسيزي دونك سي اون كيستيون اللي هي اوفيرت. دونك هنا فاش غادي نمشيو للسكس اون كيستيون اوفيرت خاصنا نزكيو واش اون كيستيون اللي هي نيميريك ولا تكست. يعني الا كانت نيميريك واش غادي يكتب لنا بالارقام ولا بالحروف سواء العربيه ولا الفرنسي. الا رجعنا دونك هنا خاصو بريسيزي، يعني يقول لك لا هاد الطوموبيل هادي راه ماشي ديالي، دونك غادي يكتب بالحروف هذاك الشيء سو تان تكست كما كنا شرحنا في القبيله. دونك هنا التكست سو كيستيون اوفيرت وبالضبط تكست. دونك غادي نكليكيو على التكست، يعني هذه هي الكيستيون لا مارك فاريابل وغادي نخليو لي كيستيون اوفيرت سو فورم دان تكست. اوكي نشوفوا هادشي كيفاش طلع فيشي امبريمي. دونك ها هي سي اوتر بريسيزي، ها هي بقات الخانه ديالو باش يكتبها سو فورم دان تكست. نمشيو دابا الكيستيون الرابعه. الكيستيون الرابعه هي كيلي لا مارك دو فوت فواتور. دونك قال لنا قبيله بالله عنده واحد الفواتور، الا ما ديالوش تاع شي واحد من عائلته الا ماشي شي حاجه من عائلته غادي يحدد لنا بالضبط. دابا كيلي لا مارك، دونك السؤال هي اشنا هي لا مارك تاع هاد لا فواتور ديالي. دونك كيلي فوتر مارك. بالنسبه للفاريابل غنهزوها من الاكسل. بالنسبه لا كيستيون الرابع سي لا مارك اوتر هي لا فاريابل كوبي غادي نكوليوها في البلاصه تاع لا فاريابل. دابا هنا من الى جينا البي دي اف غادي نلقاو كي سون لي تيب تاع هاد لا كيستيون. دونك هاد السيد هادو كاين لي فوتر لا مارك دو فوتر فواتور غادي تقدر تكون عنده يا اما غونو يا اما بيجو يا اما سيتروين يا اما فولكسفاغن. دونك هنا سي فري ممكن انه تكون عنده جوج طوموبيلات، ولكن حنا قلنا ليه بلا انه خاصو يختار فقط طوموبيله وحده. في السؤال الاول اللي قلنا ليه قال لك كيلي افيفو اون فواتور، ما قلناليش افيفو دي فواتور. دونك عنده طوموبيله وحده، فبالتالي غادي هاد الكيسيون تيخص فقط طوموبيله وحده اللي عنده، وبالتالي خاصو يختار فقط ماركه وحده، وبالتالي هذه غادي تكون اون كيسيون فيرمي و اونيك. دونك غادي نكوبيو هادوك لي ريبونس وغادي نكوليوهم في البلاصه. دونك هذا الكيسيون الرابعه فيرمي و اونيك. دونك غادي نكوليو لي كيستيون، غادي نحيدو هادوك الارقام وغادي نفرقو ما بيناتهم ببوان فيرغول. اوكي دونك احنا قلنا الى عندك كيلي لا مارك. دونك كيلي لا مارك دو فوت فواتور، الفاريابل هي مارك اوتر سي كيستيون اللي هي اونيك. دونك غادي يختار
حاجه وحده، المارك تاع الطوموبيل تاعو يا اما غونو ولا بيجو ولا سيتروين ولا تويوتا اكسيتيرا. دونك اوكي، نشوفوا هادشي كيفاش طلع. فيشي امبريمي. دونك ها هي كي لي فوتر فواتور، كي لا مارك دو فوتر فواتور، غادي يختار فقط وحده من هاد الشيء، حيت كنهضروا دابا على طوموبيله وحده ديالو. نمشيو نشوفوا السؤال الخامس اللي كيقول لك ساجيتي دون فواتور اشتي او نوف او دوكازون. هذيك الطوموبيله ديالك اللي هي مثلا لا مارك ديالها غونو باغ اكزومبل، واش شريتيها جديده ولا باغ اوكازيون، واش جديده يعني من لا ميزون ولا مستعمله. دونك كوبي، غادي نكوبيو لا كيسيون ونكوليوها في ريديجي نوفيل كيسيون كولي. s'agit-il d'une voiture neuve ou d'occasion. La variable تاعنا تاع la cinquième question donc هي la type auto كوبي وغادي نكوليوها في لا بلاصه تاع لي فاريابل. دونك حنا دابا اشنو غادي نسولو، قلنا لي واش نوف ولا اوكازيون، ما يمكنش تكون شراها جديده ومستعمله فوق النهر. دونك سي اون كيستيون اللي هي فيرمي، حنا اللي حددنا ليه، و اونيك يعني خاصو يختار فقط سؤال واحد. دونك فيرمي اونيك. دونك كاينه يما نوف ولا دوكازيون. دونك غادي نكوبيو هادشي ونكوليو باردون، غادي نحيدو الارقام وغادي نفرقو ما بيناتهم بوين فيرغول. اوكي، نشوفو هادشي كيفاش طلع. امبريمي. دونك هاهي s'il s'agit d'une voiture achetée neuve ou d'occasion، يما نوف يما اوكازيون. دابا نمشيو للسؤال السادس اللي هو كيلي سون اج، شحال العمر تاع الطوموبيله ديالك، شحال دوزات لك من عام. دونك لا كيسيون السادسه هي كيلي سون اج. rédiger nouvelle voiture collée. Quelle est la variable تاع la sixième question. غنمشيو لإكسل. sixième question هي l'ancienneté coupée وغادي نكوليوها في البلاصه تاع لي فاريابل كولي. دونك حنا فاش جينا السؤال اش قلنا ليه كالي سون اج، قلنا ليه شحال عمرها، حنا ما حددناليش بالضبط. دونك ما حددناليش، خلينا ليه المساحه فين يكتب. دونك سي اون كيستيون اللي هي اوفيرت، حيت حنا عطيناه الحق، قلنا ليه عبر، حنا ما فرضناش عليه شي عمر ولا شي انترفال تاع العمر، وانما عطيناه هو يحدد. دونك هذه سي اون كيستيون اللي هي اوفيرت. ولكن واش نيميريك ولا تكست. دونك هنا لاج غادي يقولنا يا اما 15 يا اما 16 عام يا اما 20 عام يا اما عام ونص. دونك غادي يكتب بالارقام. دونك اوتوماتيكمون هاد لا كيستيون هادي تاع كيلي سون اج الفاريابل تاع لونسيانتي سي اون كيستيون اوفيرت ولكن باغ نيميريك، يعني غادي يكتب لينا بالارقام، يا اما غيكتب 16 سنه ولا 50 سنه ولا 32 سنه باغ اكزومبل. دونك غادي يكتب بالارقام. سي اون تكست، سي اون كيستيون اللي هي اوفيرت او نيميريك. دونك اوكي، نشوفو كيفاش طلع. فيشي هادشي امبريمي، ها هي كيل سون اج و لا كيستيون بقات اوفيرت. نمشيو دابا لا كيستيون السابعه، قالك كيلي سا بويسونس، شنو هي القدره تاع هاد السياره هادي. يما 4 لي شوفو، شحال من حصان القدره كتعبر بالاحصنه، اما 4 لي شوفو من 4 حتى 5 من 3 من 6 7 من 8 حتى 9 من 10 وكثر. دونك هذه هي لا كيسيون السابعه. سي اون كيسيون ريديجي نوفيل كيسيون كولي. فاريابل تاع سيتيام كيسيون اللي هي لا بويسونس كوبي اي كولي. بالنسبه لي كيسيون دونك هنا غادي يختار فقط سؤال واحد، ما يمكنش هذيك الطوموبيله ديالو تكون اكثر من 10 لي شوفو وفي نفس الوقت فيها 4. فبالتالي هنا سي اون كيسيون اللي هي فيرمي او اونيك، يعني غادي يختار فقط سؤال واحد ولا جواب واحد باردون من هادشي، ما يمكنش يختار جوج. دونك فيرمي حيتاش حنا اللي حددنا ليه الانترفال، و اونيك حيتاش خاصو يختار فقط سؤال جواب واحد. دونك سي اون كيستيون فيرمي اونيك. وغادي نحطو لي موداليتي لتحت، واش من 2 حتى 4 بوين فيرغول باش نفرقو بيناتهم، ولا من 4 حتى 5 بوين فيرغول، ولا من 6 حتى 7
بوان فيرغول ولا من 8 حتى 9 بوان فيرغول ولا 10 الأحصنة أكثر. دونك هادي هي لا كيسيون. اوكي نشوفو هادشي كيفاش طلع فيشي امبريمي. دونك ها هي كيل لا بويسونس دو فوت فواتير، يا اما كيسيون وحده اللي خاصو يختار. اوكي دابا نمشيو للسؤال الثامن اللي هو كيل لو كاربورون اوتيليزي، اشنا هو الوقود اللي كتمشي بيه الطوموبيل هادي ديالك، واش سون بلومب، غازوال، جي بي ال ولا ليسونس. دونك هادو هي لا كيسيون. دونك الكيسيون الثامنه غادي نمشيو للسفانكس، ريديجي نوفيل كيسيون، كولي لا كيسيون. الفاريابل تاع السؤال الثامن غنزوم ليكسل اللي هو الكاربورون، حيت هاد لي زانفورماسيون تاع لي فاريابل غادي نحتاجوهم ولا غادي يسهلوا علينا الخدمه بالنسبه للريزولطا، غادي يسهل علينا لاناليز تاع داك لو ريزولطا غتعطينا في الاخر. دونك بالنسبه اش من تيب دو كيستيون، دونك هنا ما يمكنش تكون عنده طوموبيله. دونك اولا سيت اون كيستيون اللي هي فيرمي، دونك حنا اللي حددنا ليه غيختار شي وحده من هاد الشيء هذا، دونك حنا سدينا عليه المجال. دونك سيت اون كيستيون فيرمي، ودونك ما يمكنش تكون عنده واحد طوموبيل اللي هي في نفس الوقت سون بلومب وغازوال في نفس الوقت، ولا غازوال ولا ايسونس. دونك خاصو يختار فقط سؤال جواب واحد، دونك يا اما ايسونس يا اما غازوال ولا سون بلومب. دونك هادي راه واحد لا كاستيون اللي هي فيرمي، حيت حنا اللي حددنا ليه اشنو يكوشي، وكذلك اونيك يعني خاصو يجاوب على سؤال واحد فقط. دونك يا اما سون بلومب بوان فيرغول ولا غازوال بوان فيرغول ولا جي بي ال بوان فيرغول ولا ايسونس. دونك سي اون كيستيون فيرمي احنا كوشينا عليها. اوكي نشوفو هادشي كيفاش طلع فيشي امبريمي، وبالتالي ها هي السؤال الثامن كيف ما كاينه في البي دي اف. دابا نشوفو السؤال التاسع اللي هو كيلي سون ايكيبمون، اشنا هو ليكيبمون اللي كاين في هاد الفواتور ديالك، واش فيها لي جونت، واش فيها لا فيتيس تي ان تي، واش فيها الليكتور سي دي، واش فيها لا كليماتيزاسيون، واش فيها شي اورديناتور، فيها الايرباغ، فيها اكسيتيرا. دونك واش كاين شي حاجه من هادشي في هذيك لا فواتور ديالك. دونك غادي نرجعو للسفانكس، ريديجي نوفيل كيستيون. السؤال التاسع هو كيلي سون ايكيبمون. بالنسبه لا فاريابل غنمشيو ليكسل، غنشوفو السؤال التاسع اللي هما لي زوبسيون. دونك لوبسيون غنديكوبيوها وغادي نكوليوها في لي فاريابل. دابا غادي نمشيو نشوفو لا كيسيون ديالنا. دونك هنا سي اون كيسيون اللي هي فيرمي اولا، حيت حنا اللي حددنا ليه اشنو هما لي كاز. اوكي دابا غنشوفو واش كيسيون فيرمي ولا اوفيرت. دونك هنا بالنسبه للطوموبيل ديالو ممكن يكون فيها لا ليكتور سي دي، ممكن يكون فيها الكليماتيزاسيون والايرباك. دونك هنا ممكن يختار حتى جوج الاسئله ولا ثلاثه ولا كاملين. هذه سي اون كيسيون اللي هي فيرمي، ولكن سي اون كيسيون فيرمي و مولتيبل، حيتاش ممكن انه يختار بزاف لي كيسيون بزاف لي ريبونس. ممكن الطوموبيله ديالو تكون فيها الايرباك وفيها لا فيتاس وفيها بزاف، دونك ممكن انه يختار جوج ثلاثه ولا حتى كاملين. دونك هذه سي اون كيسيون اللي هي فيرمي و مولتيبل. دونك غادي نحيدو هادوك الارقام وغادي نخلي نفرقو ما بيناتهم بار بوان فيرغول. اي كيسيون فيرمي مولتيبل. بالنسبه هنا لي ريبونس بوسيبل كنقول مثلا هي جوج، ممكن انه يختار جوج على الاقل وكنديرو اوكي. ارا نشوفو كيفاش طلع هادشي هذا فيشي امبريمي. و ها هو السؤال التاسع. دونك كيف ما كتشوفوا الى لاحظتوا مزيان انه في كاع لي كيسيون اللي كنا من قبل كانوا لي ريبونس كيكونوا مدورين، يعني على شكل دوائر كما كتشوفوا هنا بالنسبه من واحد حتى ل8. علاش؟ حيت هادو كاملين سو سون دي كيسيون اللي هما فيرمي و اونيك. اما بالنسبه للكيسيون التاسع فهو كان على شكل مربع، هذا كيعني بانه هاد لا كيسيون راها فيرمي ولكن مولتيبل. دونك هذا هو الفرق ما بيناتهم. دونك حنا دابا سالينا لا بارتي الاولى اللي هو لو تيتر. دونك بقى لنا فقط اننا نزيدو هاد فوتر فواتور، هذا هو لو تيتر اللي جامع هاد لي كيسيون بتسعود. غادي نرجعو للسفانكس ديالنا.
اوكي، غادي نسيليكسيونيو هاد العجب كامل. غادي نكليكيو غوش باغ كليك غوش، وغنمشيو ل انسيري ان تيتر دو بارتي. دونك هاد الشي هذا غنسمي هاد الشي كامل وغادي نجمعوه في واحد لو تيتر اللي غادي نسميوه فوتر فواتور. كوبي اي كولي. اوكي، دونك ها هو لو تيتر فوتر فواتور، وها هما لي كيستيون ديالو. دونك دابا غنمشيو للفيشي، غنكليكيو عليها امبريمي. شوف كيفاش طلع هادشي، ها هو كيما كان طالع في البي دي اف الاخر. دونك بكل بساطه هذه هي لا ميثود اللي كنخدموا بها، نفس ما كاين حتى شي اختلاف بالنسبه باقي لي كيسيون، فقط كتمشي ايطاب باغ ايطاب حتى كيخرجوا لك لي كيسيون كاملين. دونك هذا كان كل ما يخص هاد لا فيديو هادو، يعني ما كاينش شي اختلاف كبير، ما كاينش شي صعوبه اللي هي كثيره، فقط كتكوبي وكتكولي، كتشوف لا كيسيون واش هي فيرمي ولا اوفيرت، وكتكمل الخدمه ديالك. نتمنى هاد لا فيديو تكون عجباتكم، تكونوا استفدتوا وفهمتوا كيفاش كنخدموا بسفانكس، وان شاء الله باقي لي فيديو جايين غادي نزيدوا نتعمقوا في هذا البروغرام هذا. دمتم في رعاية الله، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.